السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في درس جديد من دروس تعليم الكروشيه من وي. في درسنا النهاردة إن شاء الله هشرح معاكم طريقة عمل كوفية رجالي بغرزة النص عمود المعقودة. كوفية جميلة وشيك جدا. الغرزة اشتغلنا بيها مع بعض قبل كده طاقية، كانت طاقية طبعا احنا قلنا ان هي رجالي أطفالي حريمي، تنفع لكافة الأجناس. بردك الكوفية هي جميلة جدا، بس بصراحة أنا شايفة ان الغرزة مع الكوفية تمشي رجالي أكتر من انها تكون حريمي، لكن لو حابين طبعا نطبقها للاطفال هتكون حلوه جدا وجميله. طبعا للجنسين سواء بنت او ولد مفيش مشكله، تختلف بس حسب اللون اللي بنستخدمه. الكوفيه استخدمت فيها خيط سميك زي ما احنا شايفين، وكان ابره اللي استخدمتها مع الخيط كانت ابره رقم 4.5 مليمتر. والنهارده ان شاء الله هطبق معاكم بخيط افتح شويه عشان بس تكون باينه الغرزه معاكم، وهو متوسط السمك زي ما احنا شايفين، وهنستخدم معاه ابره رقم 2 مليمتر وممكن رقم 3 كمان لو حابين. الكوفية بتاعتي طبعا العرض بتاعها يرجع لنا، احنا طبعا انا عملت العرض بتاعي 15 سنتي لكل وش، لان هي عملتها زي الطاقية بالظبط. احنا عملناها بمجموعة من السلاسل دايرة كده، وقفلتها بغرزة منزلقة في اول سلسلة ارتفاع عملتها علشان اعمل دايرة زي ما احنا شايفين، وبشتغلها زي الدايرة بالظبط زي ما اشتغلنا الطاقية. وبعد كده بعد ما بخلص خالص بقفلها بغرزة الحشو من فوق، بضم الطرفين على بعض كده وبقفلها بغرزة الحشو. بداية الكوفية انا خلاص قفلته، والنهاية هنقفله مع بعض لما اشرح لكم الغرزة بتاعتي. اتفقنا ان العرض بتاعي كان 15، يعني المقاس كله على بعضه اللي بدأت بيه كان 30 سنتي للكوفية كلها، مقسوم طبعا على الاتنين، يبقى كل وش فيهم 15 سنتي. العرض زي ما اتفقنا تعملي ال 30 سنتي تعملي اكتر منهم، ده طبعا حاجة ترجع لك انت، تعملي اقل بردك حسب المقاس اللي انت حابه. اما بالنسبة لطول الكوفية او السكارف لو حابين بيبدأ من 130 سنتي حتى 160، وفي ناس بتعمل 2 متر، طبعا ده حسب ما انت حابة اللفة حوالين رقبتك شكلها ايه. هنبدأ دلوقتي. انا طبعا دول كانوا 50 غرزة نص عمود معقودة، لكن انا مش هبدأ بعدد معين، لان العدد انا لو بدأت ب50 بالخيط زي ال50 ده مش هيطلع لي نفس المقاس، لان ال50 من الخيط السميك بتديني مساحة اكتر، لكن ال50 من الخيط الرفيع ده هتكون اقل. لكن انا بردك هعمل لكم 50 سلسلة عشان نشوف الفرق ما بين حجم الابرة وحجم الخيط بالنسبة للخيطين. هنبدأ طبعا نقول بسم الله الرحمن الرحيم. اول حاجة هنبدأ نعملها هلف الخيط، طبعا هسيب مسافة من الخيط تكون كافية تأمن لي الشغل. هلف الخيط على ايدي بالشكل ادخل في الحلقة دي اللي عملتها على الهواء، الف الخيط على الابرة واخرج واعمل اشد الخيط طبعا من تحت عشان اعمل عقدة البداية. بعد كده هرتفع السلاسل بتاعتي 50 سلسلة، 1 2 3، وطبعا هكمل 50 سلسلة وهرجع. رجعت لكم تاني بالشكل ده زي ما احنا شايفين، انا اشتغلت خلاص 50 سلسلة. هنشوف دلوقتي ال50 سلسلة بتوعنا لما نيجي نقيسهم هيكون مقاسهم قد ايه. اتفقنا ان ال50 سلسلة من الخيط اللي هو كان سميك اللي احنا عملنا بيه الكوفية الاساسية اللي معانا كان 30 سنتي معاه. هجيب الصفر بتاعي احطه على عقدة البداية، وطبعا انا ما بشدش الخيط خالص زي ما احنا شايفين، ادانا 26 سنتي. معنى ذلك طبعا ان حجم الابرة اختلف، كده ناقص معايا 4 سنتي. وطبعا كمان انا يعني عايزه اقول لكم ان احنا في الجوانب كمان ما بنبقاش حاسبينها قوي، لان احنا بعد ما بنشتغل السمك بتاعي طبعا بيزيد معايا فبيكون اكتر من 30 كمان، لكن في البدايه انا بدات ب 30 سنتي زي ما احنا شايفين. ولما عملت 50 بردك سلسله بالخيط التاني اللي هو ارفع والابره كمان اقل، ادتنا 26 سنتي، يعني قل 4 سنتي. فعشان كده بقول لكم ما تبداوش بعدد معين. انا ممكن مثلا لو قلت مثلا ابداوا ب50 هيختلف من نوع الخيط، نوع الابره، ماسكه ايديكي للخيط، فعشان كده دايما امشي بالمتر احسن، بالمقاس احسن. في المرحله دي طبعا احنا بعد ما عملنا ال50 سلسله بالشكل بجيب اول سلسله انا اشتغلتها بدخل فيها وبعمل غرزه منزلقه بالشكل ده. بعد كده برتفع سلسلتين ارتفاع غرزه النص عمود المعقوده، وطبعا هي عامه غرزه النص عمود هي غرزه النص عمود المعقوده، بس احنا بدل ما بنشتغل غرزه نص عمود عاديه بنعمل فيها عقده، فعشان كده هي اسمها المعقوده. نرتفع 1 2 سلسله، وطبعا اللي ارتفعنا بيهم دول مش هنحسبهم معانا في الحسبان، لان دول بس المسافه اللي احنا بنطلع بيهم دايما الغرزه بتاعتنا. بعد كده هلف الخيط على الابره وهروح للحلقه الاولانيه اللي هتقابلني،
وهشتغل الف الخيط واخرج. بقى معايا 3 حلقات. لو هشتغل غرزة نص عمود عادية هلف الخيط واخرج من ال3 حلقات، لكن انا مش بشتغل نص عمود، غرزة نص عمود عادية. انا عايزة غرزة نص عمود معقودة، يعني عايزة اعمل فيها عقدة في النص. طيب انا معايا 3 حلقات، هعمل العقدة بتاعتي ازاي؟ زي ما احنا شايفين في حلقة اللي هي عند سن الابرة اهو، باخدها وبنزل بيها من تحت الحلقة التانية بالشكل ده، وبسقط الحلقة التانية لتحت كده زي ما شفنا. وبعد كده معايا دلوقتي اتبقى حلقتين لان انا سقطت حلقة، هلف الخيط وهخرج من الحلقتين. تاني نكرر، هلف الخيط وهدخل في الغرزة اللي تقابلني حسب طبعا عدد الغرز. بعد كده الف الخيط واخرج تاني من الغرزة. اتبقى معايا 3 حلقات. باخد اول حلقة معايا على الابرة من غير ما الف الخيط، انا ما لفتش الخيط وخرجت، لا، انا كده بقى معايا 3 حلقات. باخد اول حلقة بنزل بيها من تحت تاني حلقة، بخرج تاني حلقة كده من الابرة، وبعد كده اتبقى معايا حلقتين الف الخيط وبخرج من الحلقتين. تاني نلف الخيط، ندخل الغرزة اللي هنشتغلها في حرف الفي، هلف الخيط وهخرج. معايا 3 حلقات. باخد اول حلقة بخرج بيها من تحت تاني حلقة بالشكل دوت، وبعد كده بلف الخيط وبخرج. تاني نكرر مرة كمان، نلف الخيط، ندخل الغرزة اللي احنا هندخلها في حرف الفي، هلف الخيط واخرج. بقى معايا 3 حلقات. هلف طبعا الحلقة الاولى اخرج بيها من الحلقة التانية، انزل الحلقة التانية اسقطها بالشكل ده، وبعد كده بقى معايا حلقتين هلف الخيط واخرج من الحلقتين. بفضل اكمل طبعا لغاية ما بوصل لبداية السطر. هكمل بنفس الطريقة لغاية ما اوصل لنهاية السطر وهرجع رجعت لكم تاني وبالشكل ده. خلاص انا خلصت الراوند بتاعي زي ما احنا شايفين. في المرحلة دي انا بقفل في تاني سلسلة ارتفاع ارتفعت بيها، ادي 1 2 بغرزة منزلقة. بعد كده السطر اللي بعده برتفع سلسلتين 1 2، وبيكون الشغل بتاعي هو بنفس الطريقة، ان انا بلف الخيط على الابرة، بدخل في حرف الفي لاول غرزة تقابلني، بلف الخيط وبخرج. معايا 3 حلقات. باخد اول حلقة معايا على الابرة واخرج بيها من تحت تاني حلقة، اتبقى معايا حلقتين، بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، وبكمل طبعا السطر بتاعي بنفس الطريقة. عايزاكم طبعا وانتوا بتشتغلوا تاخدوا بالكم من البداية ومن النهاية. يعني الحلقة الأخيرة اللي كانت هنا أنا مشتغلتش فيها، لأن دي بتبقى الحلقة اللي قبل طبعا في بداية الشغل ما بيبقاش فيها شغل، اللي هي دي عشان تكون واضحة معاكم أكتر. الحلقة دي اللي تحت أهي عفوا، لأن هي أصلا لو ناخد بالنا طالع منها السلسلتين، فدي مش هنشتغل فيها. دايما ما بشتغلش فيها عشان طبعا ما فيش حد فيكم يشتغل فيها ويقول ان العدد طلع معاه مش مظبوط، او ان الخط اللي في الكوفية، الخط اللي في الجنب دوت اللي احنا دايما بنقفل فيه السطر بتاعنا، طالع طبعا معوج او ماشي معايا شكله معوج كده جاي على الجناب ومش مخلي الكوفية بتاعتي. يعني احنا شايفين الكوفية بتاعتنا اهي مظبوطة من الوشين، والخط بتاعنا بس في الجنب، في جنب واحد كمان، في الجنب على طول مستقيم زي ما هو اهو. وده نتيجة ان احنا طبعا بناخد بالنا بدأنا السطر بتاعنا فين وختمنا السطر بتاعنا فين. زي ما شفنا بنقفل في تاني سلسلة ارتفاع اهو بغرزة منزلقة. طيب ارتفعت سلسلتين، اول واحدة بشتغل فيها فين؟ الحلقة اللي تحت السلسلتين اللي ارتفعت بيهم ماليش علاقة بيه. الحلقة اهي قدامي، اول حرف في بيقابلني هي اللي بشتغل فيها على طول. بلف الخيط وبدخل في حرف الفي الاولاني اللي قابلني والف الخيط واخرج، واخد الحلقة الثالثة اللي عند سن الابرة اخرج من الحلقة الثانية، وبعد كده الف الخيط واخرج من حلقتين. وبفضل طبعا ارتفع الارتفاع اللي احنا حابينه زي ما قلنا بقى حسب الارتفاع، 1.5 متر، 1.30 متر، 1.60 متر، مترين، زي ما هنحب. ناخد بالنا دلوقتي بعد ما قفلنا طبعا الكوفية بتاعتنا اهي، عايزة اقيس لكم المقاس بقى كام سنتي. 13 و13 26 سنتي زي ما احنا شايفين. بس انا عايزة افهمكم، بصوا ده اللي انا كنت قصداه، احنا لو حطينا عرض الكوفية دي على عرض الكوفية دي هيفرق معانا المسافة دي كلها. علشان كده في البداية قلت لكم يا جماعة ما نبدأش بعدد سلاسل معين، بنبدأ بالمقاس اللي احنا حابينه وعدد السنتيمتر اللي احنا حابينه. طيب
في نهاية الكوفية خالص بعد ما بخلص طبعا الكوفية بتاعتي وبرتفع زي ما احنا شايفين اهو، انا كده خلصت خلاص السطر بتاعي كله، قفلت بغرزة منزلقة. بجيب طبعا طرفين الكوفية بتوعي على بعض كده، برتفع سلسلة ارتفاع غرزة الحشو او ايا كانت الغرزة اللي انتوا حابين تقفلوا بيها هترتفع الارتفاع بتاعها. باخد اول، احنا عندنا دلوقتي زي ما احنا شايفين اهو، ده حرف الفي. حرف الفي بيكون عندي الضلع الامامي والضلع الخلفي، الامامي اللي في وشي على طول والخلفي اللي هو بعيد عند ايديا التانية. انا مش هدخل في الضلعين. لما بنيجي نقفل طبعا حاجة بغرزة الحشو، انا باخد الضلع الخلفي اللي هو في البعيد عن وشي في الغرزة اللي قدامي على طول، والغرزة اللي وراها باخد الضلع الامامي، يعني باخد الضلعين القريبين من بعض. بعد كده بلف الخيط وبخرج من الحلقتين، اتبقى حلقتين، الف الخيط وبخرج من الحلقتين. تاني نكرر. بخش بسيب الضلع الامامي اللي في وشي لاول غرزة، ادخل في الضلع الخلفي، بشوف الضلع الامامي بقى الغرزة اللي وراها على طول اللي هو قريب من وشي. يعني انا ما ينفعش اخد الخلفي هنا واروح اخد الخلفي هناك، هتبقى شكلها مش حلو. لا، باخد الامامي اللي وراها على طول، بحيث ان انا ببقى واخده الضلعين اللي هم في وش بعض على طول. الف الخيط وبخرج وبعمل غرزة الحشو بتاعتي. تاني نكمل. باخد الضلع الخلفي من الغرزة اللي في وشي، والغرزة اللي وراها باخد الضلع الامامي، بقى معايا الحلقتين، الف الخيط واخرج منهم. بعد كده اتبقى حلقتين، الف الخيط واخرج منهم لغايه طبعا ما بخلص الكوفيه بتاعتي كلها. باخد طبعا كل زي ما اتفقنا ضلع خلفي مع ضلع امامي، وبقفل الكوفيه بتاعتي لغايه ما اخلص كل عدد الغرز الموجوده قدامي بالشكل دوت اهي. بطريقه سهله وبسيطه وبنقفلها. انا الكوفيه دي مش هركب فيها شراشيب، مش حابه ان انا اركب فيها شراشيب طبعا، ولكن لو حابين ان انتوا تركبوا فيها الشراشيب مفيش مشكله. بنركب الشراشيب لو هنركبها في المكان دوت عند طبعا الغرزة، مكان الغرزة في حرف الفي اللي هو الخاص بغرزة الحشو. هكمل بقية التقفيل بتاع الكوفية وهرجع لكم. رجعت لكم تاني وبالشكل دوت خلاص دي اخر غرزة موجودة عندي، اهي قفلت فيها بغرزة منزلقة. بعد كده بنقص الخيط، بسحب طبعا الخيط بتاعي من الحلقة اللي على الابرة بالشكل دوت، وبدخل من تحت الغرز كده من داخل الكوفية، بسحب طرف الخيط الاخير بدخله جوه الكوفية بتاعتي طبعا بالشكل ده، وبنكون كده قفلنا طبعا الطرف التاني، وبتكون خلصت طبعا الكوفية بتاعتنا زي ما احنا شايفينها قد ايه جميلة وشيك. وعملناها بطريقة جديدة. اتفقنا ان احنا لما نعمل طبقتين على بعض مش هتقوص مننا، يعني احنا لو حتى كمان حبينا نعمل وش واحد للكوفية مش هتديني غرزة النص عمود المعقودة الشكل بتاعها اللي مطلوب طبعا اللي احنا حابينه. ليه؟ لان احنا لما هنيجي نعمل الوش بتاعها وش واحد بس، هنيجي نشتغل هتبان وش فيه العقدة، والوش التاني لما نيجي نشوفه هنلاقي العقدة بتاعتنا مش باينة. يعني الوش الظهر بتاع غرزة النص عمود المعقودة بيبقى زي ما احنا شايفينه كده بالشكل ده، مش باينه العقده فيه، لكن الوش العقده بتاعتنا بتكون واضحه وباينه. احاول ان انا اوريها لكم اكتر. العقده بتاعتنا طبعا بتكون اهي باينه اللي هي في الخط اللي في النص ده، لكن الظهر بيكون مستوي زي ما احنا شايفين ومش باينه فيه الغرزه بتاعتنا. فعلشان كده اقترحت عليكم او يعني حبينا نبتكر في ان احنا نشتغلها وشين، من ناحية هتكون طبعا سميكة وحلوة وشكلها قيم جدا في اللبس، ومن ناحية تانية ان الغرزة بتاعتنا تكون شكلها محتفظ بالوجهين طبعا الشكل بتاعها واضح ومفهوم. اتمنى النهاردة يا رب الدرس بتاعنا ينول اعجابكم. لو عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك وشير وسبسكرايب، واستنوني في فيديو جديد من وي.